الجميله دي عاملينها ازاي، تفريزات يعني توفر عليكي وقت ومجهود وتعب وكل حاجه. تعمليها بسهله وبسيطه. اليومين دول طبعا القوطه طبعا رخيصه، ارخص من الاول بكتير. فدلوقتي جبنا القوطه وعملناها، هنطلع منها تفريزات بقى للمحشي وتفريزات للطبيخ والمكرونات. وطبعا مش هننسى البصل، بدل بنخرط بصل بقى ونعمله بالكبه، نعين برضو كيس كده ولا كيسين في التلاجة ينفعوكي برضو في طبخه. كل ده بيوفر وقت ومجهود وانت بتعملي الاكل. فدلوقتي بقى هنشوف التفريزات الجميله دي عملناها ازاي بطريقه بقى سهله وبسيطه. وقبل سنه وقبل اي حاجه نسمي الله ونصلي على الرسول ونبتدي مع بعضين. السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وفي احسن حال. ان شاء الله بقى النهارده انا هعمل معاكم شويه تفريزات كده جميله للطماطم، تنفعك بقى في المحشي وتنفعك في الطبيخ وتنفعك في كل حاجه. شويه تفريزات كده جميله. طبعا القوطه الحمد لله رخصت عن الاول كتير. الاول كانت غاليه طبعا، يا دوبك الناس بتشتري على قد الطبخه وخلاص. لكن دلوقتي الحمد لله نزلت ورخصت. فدلوقتي هنعمل منها بقى التفريزات حلوه تنفعنا وتوفر علينا وقت ومجهود. فدلوقتي انا هقطع الطماطم واحطها طبعا في حله على النار واسيبها تتسلق بس. وبعد كده هنشوف بقى هنعمل ايه. دلوقتي انا هقطع بقى الطماطم دي ونشوف بقى هنعمل ايه. دلوقتي بقى زي ما انتم شايفين قطعت خلاص القوطه اهو، بس طبعا هنقلها في حله تانية كبيره علشان خاطر دي مش هتنفع احطها فيها على النار. احطها في حله كبيره كده عشان تغلي براحتها. وطبعا البنجر برضو كتير اليومين دول كده، ويعني الحاجه حلوه ورخيصه. فطبعا هنحط معاها برضو شويه بنجر، يعني وحدايه بنجر كده ولا حاجه صغيره نقطعها كده ونحطها عشان برضو القوطه برضو بتبقى صفرة شويه. فانت حطي البنجر عشان تحمر كده وتديكي لون جميل كده، ما تبقاش فاتحه كده وانت بتعملي الاكل. البنجر هيخليها كده حمرا وهتخليها حلوه. دلوقتي بقى نسمي الله ونصلي على الرسول عليه الصلاه والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد، صلاه تهدينا وتغنينا وترضينا. ونبتدي بقى نشوف بقى هنعمل احلى كلام هنعمله، احلى حاجه هنعملها هتنفعك في كل حاجه وتوفر عليكي وقت ومجهود. انتوا شايفين حطيت القوطه غليت معايا على النار بقت جميله اهي، وحطيت البنجر اهو زي ما انتوا شايفين. دلوقتي بقى هحطها في الخلاط اعصرها واصفيها واحطها برضو على النار تاني تاخد تسبيكه عشان تتسبك كده وتتقل. ونشوف بقى هنعمل ايه. بس لازم تصفيها، في ناس بتعملها وبتصفيهاش بس بتطلع بقى البذر والحاجات دي شكلها مش ظريف في الاكل. لكن لما بتصفيها بتطلع بقى حلوه وما تلاقيش في الاكل بقى لا بذر ولا تلاقي فيه اللي هي الوبره بتاعت القوطه دي ولا حاجه. فاحنا هنصفيها ونخلطها كده خلطه حلوه ونحطها تتسبك ونشوف بقى هنعمل ايه. طبعا بقى احنا غسلنا الخضره وقطعناها زي ما انتم شايفين كده، وطبعا قطعنا البصل اهو زي ما انتم شايفين. لسه بقى هطحنه في الكبه وهنعمل احلى بقى تفريزات بالطماطم تنفعنا بقى في المحشي وتنفعنا في المكرونات وتنفعنا في الطبيخ، تنفعنا في كل حاجه. وهنشوف بقى احلى تفريزات. وان شاء الله لو وصلتوا معايا لغايه هنا صلوا بينا على النبي حبيبنا بقى، ونشوف بقى هنكمل مع بعضينا ونشوف هنعمل ايه. دلوقتي بقى زي ما انتم شايفين الصلصه اتعملت معانا وبقت جميله وتحفه ازاي وتقيله بقى وحاجه كده في منتهى الجمال. شايفين عامله ازاي؟ دلوقتي هنسيبها تهدى بس شويه ونحطها بقى في الاكياس وهنشوف هنعمل ايه بقى بالبصل والخضره اللي احنا عملناها. طبعا الخضره اللي احنا عملناها هنحطها بقى كلها على على حبه الصلصه دول. طبعا احنا عنا منهم شويه كده حطيناهم في اكياس كده عشان نفرزهم في الفريزر. والخضره طبعا كلها بقى هنحطها على على الصلصه الباقيه. وطبعا هنجيب البصل برضو نحطه عليها عشان خاطر انت لو فرستي الخضره لوحدها بتسود وبتبقى وحشه. انما دلوقتي احنا هنعمل خلطه المحشي كلها، الخضره على البصل على القوطه، ونحطه في اكياس. وقت ما تعوزي بقى تطلعي الخضره وحاجه المحشي هتكون كلها معموله كلها في كيس واحد، يا دوبك تحطيها على شويه الرز. عايزه تزودي شويه صلصه كمان بتزوديها وخلاص، والتوابل وكده تبقى انت انجزتي انجاز يعني. فدلوقتي احنا هنحط البصل ونقلبه كله ببعضه ونحطه في اكياس وكده يبقى كده فرزنا صلصه المحشي وجهزناها برده في الفريزر زي ما ما بنجهز صلصه الطبيخ والمكرونات وكل حاجه. فاحنا دلوقتي هنعمل دي عشان دي بتسهل علينا جامد وبتطلع معاكي تحفه وفي منتهى الجمال وبتوفر وقت ومجهود، يعني مش هقولك قد ايه. طبعا احنا حطينا البصل اهو زي ما انتم شايفين. هنقلب بقى كل ده ببعضه كده هيطلع معاكي تحفه في منتهى الجمال.
عايزه تحطي عليها التوابل برضو حطي عليها شويه فلفل على شويه كمون على شويه ملح، بس بعد كده هتزودي بقى ملح عشان هتكوني حاطه ايه الرز بقى لما تيجي تعملي. فاحنا كده ايه عملنا كده خلطه ايه المحشي وبقت معانا جاهزه، وقت ما نعوز نطلع على طول هنقوم ايه حاطينها على الرز وخلاص. وطبعا انتوا عارفين بقى دبكه الصلصه والمحشي والحاجات دي تاخد وقت قد ايه، فانت كده بقى اما بتعملي ده وتعينيه في الفريزر وتكوني وفرتي وقت ومجهود يعني فظيع، وبتطلع معاكي تحفه في منتهى الجمال. كده بقى نحطها في الاكياس بقى ايه ونفرزها. دلوقتي بقى يا حبايبي خلاص احنا خلصنا تفريزاتنا اهو الجميله اهي وخلصناها وسهله وبسيطه خالص وانت بتعمليها. هي ممكن ايه تاخد منك وقت شويه، بس بعد كده هتريحك في الايام ايه اللي انت ايه بتشتغلي ايه تعملي فيها الاكل. فدلوقتي بقى لو عجبكم الفيديو ما تنسينيش بقى لايك وشير واشتراك في القناه، فعلوا الجرس بقى عشان يوصلكوا كل جديد، واشوفكم ان شاء الله على خير في وصفه جديده ومطبخ هند بحب.